السلام عليكم l'équipe، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. موديزال معاكم خوتي. من جميع حاجة حنا نهضرها في هاد la vidéo ولا المعلومات كامل اللي حنمدهم، c'est juste لازم تقارديهم عندكم، لازم ما تدوش هاد la vidéo هادي ولا المعلومات هادو في premier degré ولا تاثروا. C'est juste اعرف المعلومات هادو، اعتبرها ثقافه، ديرها عندك، خليها عندك، point final. قبل ما نبدا نعطيكم المعلومات هادو خوتي، نسحقكم كامل تحبطوا premier commentaire. خونا فلود من وهران اللي راهم يحكوا عليه كامل في les réseaux sociaux هاد la période، جاب حاجة جديدة لل rap algérien والراب الوهراني، تصيبوه في premier commentaire، ادخلوا كامل عنده عطوا له الدعم. راني خليت لكم ال lien في premier commentaire، راني دخلت نكومونتي له، ارواحوا غاشي فيديو تاعو دعموه، قولوا له كاع big up. واش تعرفوا خوتي على السلطة السوداء، le pouvoir noir؟ الاولاني اللي يعرف على حاجة يقول لنا في les commentaires. دوك ندخلوا ال sujet تاعنا. ال sujet تاع اليوم راح يكون على سيفار. سيفار هذه يا خوتي مدينة جاية في جنوب الجزائر، جاية في طاسيلي اجر بالضبط في جانات. كي تدخل سيفار هذه تصيبها tellement كبيرة ما تقدرش déjà تدخلها complète، بال guide يدخلك وتفيزيتيو كاريات صغار تعاودو تخرجوا قبل ما يطيح الظلام. فيها 15,000 لوحة جداريه، يعني كي تجي داخل تصيب رسوم في الحيوط، تصيب واحد بقرة، تصيب واحد فضائي، تصيب les extraterrestres، تصيب كلش. كاين quelques images بك اللي يقدروا الناس تفسرها، ويعود تاريخ هاد المدينة الى 20,000 عام من قبل، تما عندها بزاف وقديمة على الاهرامات même تاع مصر. صنفوها اليونسكو كاكبر مدينة كهفيه ودخلوها في قائمة التراث العالمي، والمساحة تاعها كمساحة دولة الأردن، tellement كبيرة، imaginez. هاد المدينة هذه هضر عليها même مفدي زكريا نهار اللي راح للإنجليز، راح لبريطانيا وراح بالضبط لواحد المتحف في بريطانيا، وكي دخل المتحف في بريطانيا لقى واحد المعلومات على سيفار ماشي مليح تسمعهم. Donc je pense راكم فهمتوا ديدين علاش دار l'EP 7 Souls. L'EP 7 Souls خوتي 7 ارواح، بالمعنى كل روح حتحكي له حاجة واش شافت كل روح. نهار اللي قال في ال intro نجيك بجن مالك سيفار، يعني je pense او راح يعطينا المعلومات كامل اللي بقاو ولا راح يقربنا من مفهوم. نجيك بجن مالك سيفار، وليد الحضارة المخفيه، حرج مدفونين في القفار. واش يقولوا على سيفار؟ باللي مدينة مسكونة من الجن. على بها قلت لكم باللي كي تدخلها تفيزيتيها بال guide، تدخل تفيزيتي شوية وتعاود تخرج قبل ما يطيح عليك الظلمة، parce que الا طاحت عليك الظلمة bye bye سلام. واش راكو تشوفوا كامل من رسومات وصور وكي تدخل وكدا واش راهم يهضروا عليها هي لجانب منها فقط، يعني راح تشوف côté هم يوروا لك côté صغير برك منها، الصح كامل كبيرة قد الاردن. دخلوا فيزيتاو شوية برك، شبر تاعها صغير برك، ما تقدرش تفيزيتيها complètement. Les seuls اللي يقدروا يديروا عليها ريبورتاج هي قناة فرانس 2. Même فرانس 2 كي جاب الدرون تاعها طلعت وما حكمتهاش complètement، tellement كبيرة وما راكش راح تقدر تدخل بها درون، ما راكش راح تقدر تدخلها لداخل. درون طلعت حكمت شوية من سيفار عاودت هبطت، وكامل لحقوا ال résultat واحد وين يقولوا باللي سيفار هذه مدينة مسكونة من الجن، وكاين باللي راهم يقولوا باللي كاين قوم سكنوا الارض قبل البشر فهذه سيفار. وعلى حساب التخمام تاع ديدين الناس هادوما كانوا بزاف développés، وفي l'EP تاع ديدين هادية باللي les anciennes civilisations كانت عندهم تكنولوجي بزاف avancée، un pouvoir noir qui utilise des esprits diaboliques jusqu'à nos jours. على بها سقسيتهم على السلطة السوداء شكون هادوما، وديدين هو يخمم ويقول باللي السلطة السوداء وهاد le pouvoir noir s'installe sur la métaverse. يعني واش راكو تشوفوا الميتافيرس وراكو تشوفوا ال crypto-monnaie، هادوك العفايس كامل خوتي c'est le pouvoir noir اللي هو مخبي فيهم. وعلاش مخبيين في la métaverse؟ ديروا في بالكم parce que l'énergie خوتي تما تقدر تسيركولي في les réseaux عادي intraçable خوتي، على بها شبههم بالمصفوفه. عما والعين اللي تساوم بالمصفوفه الفاسدة. حبيتو تعرفوا الاولاني شكون دخل سيفار؟ الاولاني اللي ديكوفرا سيفار خوتي c'est un Algérien ترقي هو اللي ديكوفراها، وكي جا واحد يدير les reportages اللي اسمه اليستر كراولي وراها له l'Algérien، هو اللي دخل باش دخل يدير عليها ريبورتاج. الانسان هذا اليستر كراولي خوتي هذا يقول لك الاب الروحي للشياطين. هذا الانسان هذا خوتي توفى على كل حال، وهذا كان سحار ثاني. راح دا l'équipe تاعو اللي فايته 30 عبد، دخلوا لسيفار. الغريب ما في الامر واش صرا؟ دخلوا كامل، خرج غير اليستر كراولي، 30 عبد اللي دخلوا معاه كامل ماتوا، بقى غير اليستر كراولي حي. وكي خرج اليستر كراولي ولا لبلادو زاد يامات موراها مات، وخلى موراه كتاب يراه في متحف بريطانيا. الكتاب هذاك اللي ما قدر حتى واحد يفسره حتى لدوكا. وهذا السحر هذا مور مازر سيفار لحق ال résultat واحد، وقالوا لهم، قال لهم باللي عرش الشيطان جاي في سيفار، يعني جاي في الجنوب الجزائري. عرش الشيطان impossible، يقول لك كيفاش عرش الشيطان يجي في البر؟ Oui عرش الشيطان يجي في البر. امريكا لحقت ال résultat وين قالت باللي كامل مثلثات برمودا جايين في البحر، غير مثلث واحد جاي في جنوب الجزائر اللي هو سيفار. وكاين ناس واحد اخرين لما يقولوا باللي قارة اطلانتس المفقودة هي سيفار. داير قال لهم اللي تكونوا في سيفار وتطيح شتا وتشرق الشمس ما تقدرش تفتح عينيك في سيفار. les grands guides راهم يقولوا باللي واحد ما يقدر ويزور سيفار. داير كاين même وين تجي داخل سيفار تلقى كاين الجيش الجزائري، تصيب العسكر تاعنا، تحياتنا للعسكر تاعنا، وين يقول لك c'est interdit تدخل وما يخليوكش تدخل، sauf اذا حبيت المضرر روحك وتدخل وتخالف القانون تاعهم وتدخل parce que ماكش راح تولي. داير même اذا مسموح تدخل واحد ما يقدر يريسكي بحياته. تقدروا تزوروا سيفار l'équipe، ماشي ما تقدروش تزوروها، تقدر تهبط للصحراء تروح تزورها guide قدام الناس تخلصوا، كاين بزاف ناس راحت لها، mais تدخلها شوية وتعاود تخرج، وقبل ما يطيح الظلام تخرج، ما تقدرش تريح في سيفار حتى يطيح الظلام، malheureusement ما تقدرش تدخلها كاع لداخل. مازال كاين d'autres vidéos خوتي حين يتبعوا le P 7 سورس ديدين اللي حين toujours نحكيو فيها على le pouvoir noir، السلطة السوداء، toujours باش نعرفوا تخدم ديدين وما حاب يلحق به. d'après l'analyse تاع ديدين نلحقوا ال résultat ولا المعلومات اللي عنده ديدين. تبعونا خوتي.